انا شو علي بلطيفه؟ لطيفة وين؟ انا وين؟ انت احلى من لطيفة؟ لا، ما لها علاقة، البنية شكل واني شكل. بس اكو بيناتكم شبه. لا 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 لا، ماكو هيك شيء. ما تتمنين احد يشبهك بلطيفه؟ لا. ليش؟ لا لا. نجمه. لانه ما نجمه بالعالم. انا بدي احكي العربي. عن نجوميه، انت ليش تخلط الاشياء؟ يعني شنو اللي ازعجك انه انا شبهتك بلطيفه؟ لانه ما تشبهني. لا. هسه تشبه. مثلا الممثلة المصرية رغده تشبهني. لا، ما تشبه. ناديه جندي نقول تشبهني. لا، ما تشبه. اكو بيها ملامح لا. مني. لطيفة بيها من عندك ملامح هواي، بس على ما يبدو انه انت تضوجين من عندك. هاي انت قلت لو غيرك قال؟ لا لا، انا دا انت قلت؟ okay، وراك. انا دا اقول لك تشبهك، ما اعرف ليش انزعجتي من هذا السؤال. هسه من الاخير شو تريد؟ تشبهني؟ ايش بيها لطيفة؟ عمو والله. حتى هي من اسمها لطيفة. عمي تشبهني، ما يخالف، يلا. لا حق، يعني حسيتك انزعجتي من الموضوع. لا بالعكس، انا ما مزعوجه، مزعوجه منك مو من مني؟ السؤال. صدق؟